بطول والي ولاية سلامات إسحاق ملوى جاموس تم إطلاق عمل وخدمات صيانة الطريق الواصل من بلدية أم التيمان حتى مشروع باديس، وذلك لأجل ربط الطريق الرئيسي مع باقي الطرق لمدينة أم التيمان، بحسب ما جاء على لسان عمدة بلدية أم التيمان حسن علي عبد الله أن هذه البادرة تدفع بمدينة أم التيمان إلى فك العزلة القائمة وربط مدنها بعضها ببعض، وتكون مدينة أم التيمان تتمتع بشوارع نظيفة وصالحة للاستخدام، وأيضا يساعد التجار على نقل البضائع وأمتعتهم. كما رحب مسؤول التجارة العامة في تشاد عبد العزيز حامد أن عملية إصلاح الطريق العام والرئيسي بمدينة أم التيمان يكون لصالح التجار في المقام الأول. أما والي ولاية سلامات إسحاق ملوى جاموس فقد تناول أجانب دعم الحكومة لهذا المشروع الحيوي، وطلب من المعنيين الاهتمام والحرص على صيانة الطريق وجعله لصالح العام، لأن الشارع الرئيسي لمدينة أم التيمان جاء بفضل وزارة البنية التحتية والنقل بموافقة الحكومة ورئيس الجمهورية إدريس ديبي إتنو، واستخدام هذا الطريق بصورة جيدة.